نشكروا Let's Play أوريدو على دي اللفتة الخاصة اللي داروها، وكانت الأولى من نوعها في الجزائر كأول بطولة ل Free Fire في الجزائر. ان شاء الله منا لقدام يزيدونا بطولات هكاك على هلا يشجعوا الشباب الجزائريين باش يدخلوا اكثر في عالم ال e-sport وتطور الرياضة الالكترونية بصفة عامة في الجزائر. Parce que vraiment يعني كي تشوف un sponsor de la taille تاع اوريدو يدعم ويفينونسي كيما نقولوا حنايا un tournoi تاع فيفا بهاد l'engagement، بهاد كيما نقولوا حنايا بهذا ال niveau، يعني franchement bravo، يعني يعطيهم الصحة، ils ont fait un travail magnifique. On souhaite ان شاء الله وعلاه لا يزيدوا كيما نقولوا حنا يسبونسوريو d'autres grands événements et pourquoi pas Let's Play une autre fois ان شاء الله avec des bonnes surprises، des bonnes nouveautés، voilà. ونريد نقول لهم يعطيكم الصحة اللي سبونسوريزيتو هاد ال tournoi. ان شاء الله في l'avenir يكون d'autres tournois بهاد l'organisation هذه parce que ça s'est bien passé.